من ستي العزيزة، ستي العزيزة، ستي العزيزة، سيبتي العزيزة، من يوم ما طلتها طلة عملت لي عملة ورا عملة، ما عرفتش نعمل يا الله. والله هي normal. سيبتي العزيزة، ستي العزيزة. أمي، أمي، زعما الفوا راقدة. أمي، أمي، وين مشيت؟ أمي، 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 وين مشيت؟ منجي، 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 ريقد ربحنا وجاب منا ربي. قوم. انا عمي شاكيرة. شاكيرة تي قوم. حايد برحمة بوك زيد وربني. يا منجي قوم. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. حياة فما يا حياة كان التحريم في الدار، هي الحلمة تحلى قد قد وتجي تويقني. قوم شوف أمي. علاش تحبني نشوفها؟ مسافرة هي باش تعمل عمرة 45 سنة نشوف فيها ما شفت شيء أنا. يا ولدي أمي مش في الدار. هيك باش تلقاها فوق السطح تنشر في الحوايج. تعرف حياة ورحمة بويا تقولش عليه pressing، وين تعرفني؟ يا مين يجي برمشي يجيب لي باكو ايمو. بالمن جد يا منجي أمي مش في الدار. يا بنتي هيك تلقاها مشات تقضي. تي من وقتاش أمي تمشي تقضي؟ قوم شوف معايا يا أخي، ناقصة أنا. اوه عليا ويا مش صغيرة هي ترفع في صباحها. يا حياة تعيش اختي برا زيد فركس تو تلقاها. زيد فركس كلفيتها هي باش نشوفها في قجر من القجرات. تو normal انت في قوة، في قوة، قوة، قوة. بيني من العائلة هم 12 الواحد في وضعية استنفار تقولش عليه في جزرنا. تك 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 منقالة إلكترونيك، اشري ودي اشري. المفاجأة الأولى المنقالة دي سيد. المفاجأة الثانية كي تشري زوز مناديل نعطيك فوشيكة بلاش. اشري يا مواطن، فيك بها داركم، فيك بها الحومة، فيك بها الحكومة. تك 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 منقالة إلكترونيك. صباح الخير يا دنيا. تعرف يا سي فهمنا كل صباح كنثور ونشوف الدنيا، نجبد الهواء نلقى الوريه يجاوبوا، نقرص روحي نلقى روحي ما زلت نحس، نقول الحمد لله يا ربي الحمد لله قداش نموتوا ونحيوا ما ندروش. لا بالعكس يا بابوش نحن ما ندروش. نقاش عندك 10,000 سلفوت. 10,000 سلفوت؟ اي تلقى نهار العيد. أتفل ما تقوليش انت صبح كل ماشي صباح تتهز في الكلب تدودة وذنه. لا اخي مشيت نصلي في صلاة الفجر حاضر. الفجر حاضر؟ وانت باش صليت اخوي الفجر وانت حاط الفاتحة باش تحفظها، طلع البدر علينا. وش يهمك فيا يا سي؟ نصلي الفجر بالفاتحة ولا طلع البدر علينا، حاجة بيني النوم ولا وانت شو مدخلك؟ ربي يهديك. يهديك ويهدينا ويهديك يا نارك. باش برك في عينيك كلوس عن سوين، مش حرام عليك؟ حرام علي؟ اي يا سي فاهم منين دازت عليك اخويا التقوى دي كل؟ من عند واحد حبايب مش كما الوجوه. وجوه وجهي يخمك. صباح الخير اختي وعد. صباحكم فل. صباح الخير. صباح النوار والفل البلا والهبل، نورتينا وشرفتينا الله يرحمك. يعيشك سي جبله، تعرف سي حامد يشكر فيك ويمجد ويقول لي وين تستحق حاجة عليك بسي جبله، راه serviable على الاخر. كيف يا لواش؟ انت مهم نوزي برك. الحمد لله يا ربي عندنا réseau. يعيشك سي جبله. يعيشك سي جبل. تعرف كيفاش اختي وعد؟ انت ليش تقولي فيها سي؟ قولي جبله direct، خويا على وجه ربي. خويا على وجه ربي. كملي خيتي انت صرفتي. قول لها اختي حلزونه هانم. بالمجد سي جبل النجم. واش تنجمي يا بنيت عمي؟ وش بيك غير تبعي فضاك راه مضبع. تعرفي كيفاش؟ انت قولي بابوشي direct. بابوش؟ اختي واحد على ذكر وخيان، وخيتي تشريش هذه من قالها شنو؟ تخدم ليك جمعه كاملة وتسكت. كهو هذاك الجهيد. هاي نهاركم زين. نهارك زين مبروك. يا ناري على البياع والتجار، تخدم جمعة تفسد. صورت برشا. لا واشي تنقصها مش حرام هذا. كيتي كيتي اهلا بفضيلة الشيخ. اخويا فضيلة ولا مريم؟ برا مش خدم على روحك، تلها في روحك خير ليك، خلينا نخدم على روحنا. يا سيدي من قال مش الاحرار ارقامها كبار. تخدم جمعة وتمشي باللار. راسك ان شاء الله. تعرف يا سي الحلزون علاش الشلو هذوما ارقامهم كبار؟ لا اخويا ما نعرفش، نورنا بعلمك سيدي الشيخ. سهل الجل الشنوة عينيهم هكا مجبودين، ظل راقدين وهم فايقين، كيف يجي السمحة من النوم؟ فهم هكا عينيهم راقدين يبداو هكا يقربوا لهم يكبروا لهم الأرقام. والله أعلم إن كنت بحلم. تيك تيك تو باش نعمل عو. صباح الخير طنطا بابوشة، مرحبا بيك. تفضل زارتنا البركة. يرحم بيك. نجيب لك حكاية تشربها؟ لا خويا الحكاية الأخرى ما تجيب لي شيء. على كيفك. صباح الخير خويا. تفضل. ها بابوش شنو حوال خويا؟ الحمد لله خويا. كنت بالذي لا اله الا هو، واحد داخل هنا القهوة تقول داخل دار فرح، خاطر جاي يسرب لك البقلاوه في الباب. بالله يخليه يا بابوشي، كيما دام شيء خدمته ماشي، خليه يعمل لي حب. لا هو مبلحق تبارك الله عليه، خدام وضحاك. كنت خير رخفك ياك مرخوف شوي. يا ودي وش يهمنا فيه على مرخوف ولا مشحوط، يا اخي باش نعملوه شريطه. اللهم صل على النبي، السيد ذرلي رد هذا مقام القهوة. يا ناعما. صباح الخير. صباح النور بي. مرحبا بيك. ايه اهلا بالمعلم. ينجيك ويبعد بلا عليك بي. خويا الهديل نشربوك حاجة؟ البارح. الله يبارك. حاضر يا بي. هاو نسيبك بعد عملت الفوشيك البعيدة كأنه شد الرجله. شفت خويا واش دنا بينا؟ دنا بينا مدينة النوبة الرحايل بالذي لا اله الا هو، قريب نموت بالفجعه. ملا شعب إذا فرح يموت بالفرح، إذا تفجع يموت بالفجعة، إذا سخن يموت بالسخانة، إذا ضحك يموت بالضحك، مش هكا؟ يا شعب ميت خلقي يا بي. باهي باهي يا خالي، ربي يخليك، الله يقدر الخير إن شاء الله. هاس الشباب توا خارج من بيتك؟ كنت نبدل في حوايجي، علاش تحبني نخلص بنطوطه؟ عليه تلبس في فوطه وبلوزه؟ اسمع نقول لك، انا ما عادش نجم وحدي، نعاني ولدي ولا نعانيك انت وامي؟ حلوة كنت مع خالي حمادي توا، قال لك لا مشيت له ولا كلمته. بي بي صحيت، نمشي نسير الصباطي. مبرد قلبك، انا نقول لك امي ضايعة وانت تقولي نسير الصباطي. ايش نعمل؟ باهي لا انا مش نمشي تو نحل الحانوت بتاعي، تو نسال عليها في الحومه، وكان لازم نخبر عليها الشرطة. باهي ياكا. شكون هو اللي تلفن توا؟ وقته محسوب. ربيع. الو اهلا يا ربيع. اش قولي؟ انت باش نحكي لك بصراحة ياسر مزيانه، تقتل. اما ثم حاجة سوا حسيت بروحي كاني قاعد هكا في بير الشغل انا. اسمك ولا قب واسم امك واسم ابوك، وين مشيت وين جيت وين قريت. تضحك. باهي اسمع ربيع، بعدش نقابلوا في الحانوت. طيب bye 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 bye. فرحت ودمع. ويا قصبي مهف هز الطرق وخف، النحلة في الظلف بيبيش ياكل كف. استغفر الله العظيم. وراك تستغفر طفل، شوف فيه دخل بكسم الرايب حاجة الشر. لا مرناك لا محمدي، قلت ليك سلفني 10,000 كبل بها المشروع، قلت لي لا. ان شاء الله يا ربي يثبت في قلبي. اش قلت طفل؟ لا قلت ان شاء الله ربي يعطي على قد قلبي. حبيبي سقي يا رحمة الدين، اعطيني 10,000 كبر بها المشروع. سيب وس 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 من قدام. ويا قصب يدع ببيشة تفجع نحلة لساعتين. والله نسيت، استغفر الله العظيم. الو اسمعني يا اخي برحمة بوك العزيز الغالي، ركز معايا. قلت لك امي خرجت من الدار وعليا وعلى يا دي ما خرجتش من المزار، من الدار قالوا بازار. يا خالي محسن برحمة بوك ركز معايا، امي هبطت للصفاقس يا فلي، فهمت ولا لا؟ وعليا ويودي باش نحكي لك عن درود الصفاقس حساسس. يا خالي bye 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 في الامان. اش قال لك؟ اش قال لي؟ قال لي ربحه واحد بلاش. يا بنتي خالك محسن السقيفه طويلة عنده. اش عملنا يا منجي؟ ان شاء الله في retour تنزيدوا نربحوهم اثنين بلاش. مالناش عملنا يا بنتي، انا عندي قضية انا، تو بعد نشوف اش نعملوا. ايش هو؟ ربي يا ربي ايش تحب عندك؟ ايش بيك انت؟ ايش بيك عبتني اليوم؟ شنو القضيات عندك؟ امك ماهيش هنا وانت باقي عندك قضيات. زيد عيط زيد. يا ربي يا ربي ايش عملت انا في دنيتي؟ برحمة بوك العزيز الغالي شنو مشكلك انت؟ يا بنتي بقدر ربي دخلت الاسواق خالي محسن تو يكلمنا. يا اخي خايفة لا يخطفوها. يا راهم يخطفوني هنا، خلينا نرتاح من هاد الجوجمه. تهنى ما يخطفك حد، وش يندبوا بيك؟ حتى كان يخطفوك نهارين ويرجعوك ويطلبوا السماح. تفضل. كملتي فطورك؟ لا يقطعك يا جبل. بالشاول هنا. عايش لي ولدي. يرحم الله والديك. كنت يا خالتي فاطمة راني شاي نجدك ما يسالش، على خويلتي بصراحة باش نفهم حتى شيء. يا جبل من الساعة قتلك نحب نعمل قرصة وذن الحياة والمنجي، فهمت؟ لا بالعربي نحبهم يتلهوا بيا شوية، يعطيوني قدري ويفهموا حزتي في هكا الدار. لا يعجبك المنجي نقول له وين ماشي؟ قال لي ماشي نترينا، وحياة نقول لها مروحة لصفاقس، تقول لي سلم على خالي. فهمت توا؟ كيت مالا ماشي يا بنتي، راني فهمها وهي طايره. مالا خليهم يتشفيو توا. هي توا خويلتي ومن بعد كيف يفيقوا بيك من درجه انت عندنا زعما مدام حياة ما تقول حتى شيء؟ شو عندها تقول لك؟ يا اخي انت خطفتني مني وحدي جاي تلهوني. ما نوصيكش اذا يجبدوا الهدرة قدامك عم مولا دار مش هون، وحل عينك من الفاهم ما بتعرفوا. يا بنتي تهني بالذي لا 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 ولا قلت لي خلاص. يقصد ربي سقسي لي مرور ويجا قل لي. يبيه اسمعي خلي فاطمة، شنو رايك ندخل ليك التلفزة هنا توسعي بها بالك؟ لا لا وليدي، انا من الساعة نتفرج على كتصويره اللي فيها انت وخميسه تبارك الله والفيها. عجبتك؟ شنو عجبتني يخلق ربي سبحانه. هذاك سي مديري خالتي فاطمة، نهار اللي مشيت انا وخميسه والفهم بالفيدير. تبارك الله نويورات على حالكم. نور بيتك. هذه مسألة مخطرة خلاص، تنسيونس المنجم ما تسكتش عليها، يطلعوش يخطفوها. تخطفها يا صاحبي فاهم بالله كيف يخطفوها، عندهم يعملوا بها؟ يا ودي ماكش تتفرج في التلفزة، قالك يخطفوا في نساوين لسوريا. بالله تو هذاك حد عقلك انت. على زون لا تسلم لا تكلم. لا لا اخوي، انا قلت تتحدث انت والفهم ما حبيتش نقص عليكم. حبيبيش يا اخي ما في بالكش. واش؟ هاو قال لك خالتك فاطمة ممكن يلقاها على حدود سوريا. يا حبيبي يا من الجزيرة هذا ناقص كانت هبط لها تصويرتها على الفيسبوك، قال شنو شدوا كولشنيكوف وتحارب في حلب. احلى زون على زون، اجا نقول لك يا صاحبي اجا. اسمع يا صاحبي بالله شفته فطيمه ولا؟ خويا انا عندي شوف زيدوا حوسوا المنجي، تطلعش مثل حديث خرجت تعوم ما فقتوش به. دون اسمعني يا المنجي، تطلعش فوق السطح تدور في البارابول على جال التلفزة ندغشه. بالله ولا تطلعش منجي طاحت ليها فلوس تحت السرير، هي خشت تحت السرير تجبدوا فيها، انتم خشيتوا للبيت ما لقيتوهاش، وانتم خرجتوا من البيت وهي خشت تحت السرير. حتى انت قداش مبوشي في مخك، وكان جاو طاحوا لها فلوس ما تشرنن وتفيقوا بها اللي هي تحت الفرش، من كل شيء يكون كوارت. ورقة ب 10 ب 5 ب 20 ما تفيقش بها. زعما ما لاش. نقول لكم حاجة، يكب سعدي انا اللي نحكي معاكم. عسلامة. يسلمك خويتي. ايه ناري ويقولوا لي اعلام العار. انت هو اللي عملت العار، تبع في النساوين كسكالير. اقعد انت شادني من الكرسي من هنا، انت تربح له بر. بعت انا من البر، مازلت مروفز على 10,000 فرنك. مازلت مروفز الفهم. وتعرف كيفاش؟ تحب 10,000؟ ها. نعطيك ابن عمي 10,000 وان كنت كي تبوس عينك. هذه مسألة صعيبة شوية. يا بنتي بالذي لا لا وكل بونجي متداخل بعضه خلاص. بالجملة قال لي يا ريتاش خاطي فاطمة. قلت له لا خوينا وين عندي الريحة. صحيتك يا جبلو. بص ولا عيني ولا مش عيني؟ عينك. هيا تطلب 10,000. خالتي فاطمة. لا خالتي شهلة. خالتي فاطمة وبابوشة. انت ما قتلوش؟ ودي اخرج اخرج برا، اخرج اخرج برا، شو جايبك تسعى اخرج. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. ودي اخرج اخرج اخرج، انا جيتك خالتي فاطمة، اخرج اخرج برا. استغفر الله العظيم. وراك تستغفر انت، وراك تستغفر. اسمع هنب عليك كلمة لا. كلمة لا، لا كنت حيوطة، لا كنت لك بنية وعد، طايح غراميات مع خالتي فاطمة. نار، اسمع طفل، تو طريت النقش تو نوريك معناها غراميات مع خالتي فاطمة. لازم تقول لي حاجة برك، خالتي فاطمة شدني عندك في بيت النوم، جاية تصيف، جاية طلع في مضمون، لا حول ولا قوة إلا بالله. أولدي يفهم محل مخ، قالت لي فازة مدنيتها للمنجي وحياة باش يتفجوا عليه. يتفجوا، مش كان هم يتفجوا، حتى خميس أختك الدني لا تل مش تتفجع، الما تسكت خلاص، الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله. هتقولي دبعت أنت ولا شنيك؟ دبعت؟ حاجة ما دخلتش مخي. ببيشة يخطب خالتي فاطمة من المنجي يولي ولدك، لا حول ولا قوة إلا بالله. فمك فمك، اسمع بالذي لا إله إلا هو، كان زيدك المخرج من صرفك جيب ما ضربة، فهمت؟ ضربة وثلاثة، ثالثهما الشيطان نسيتها. شوف الطفل تحب تبصيني، الطفل يخيب عقلك انت بالعقل، هو اللي قلت لك فازة بنيتها الحياة المنجي باش يتفاجئوا عليها ويعرفوا قيمتها، فهمت ولا؟ كاميرا خفية. ايه يا سي الحمد لله عليك، الكاميرا الخفية. وبعد طلع لنا رؤوف كوكا. انا كوكا نتاعك ولدي ولا رؤوف؟ ولدي قصة هنا بيناتنا. معناها انا نسكت ما نقول حتى شيء ونشارك معاكم في اللعبة. هي هكاك يا سيدي. ما يطلع بال10,000 هتجي نبوس عينيا. سيدي. 10,000 يا سيدي، شد برا قلب منظرك اخدم على روحك وضم فمك. اسمع اخبار الموت هنا، فهمت ولا؟ دويو هذه 10,000 على الجال كيما وعدتني نبوس عينيا، لما كنت مازالت 40,000 حق الخدمة. انا 40,000 ولدي توصل نخشمك، ولدي 40,000 اخرج برا اخرج. واش نسيتك اللي حقي قدام عينيا، انا مازلت ما خدمتش في الكاميرا الخفية. نارك نارك. باهي تحب 40,000 انت؟ باهي يا سيدي. 40,000 ما نعطيها لك الخضرة دي الا ما تبوس ظهرك، فهمت ولا؟ هذا كتف لعلي من هنا اقرب. ايه نمشي توا للمصور نقول له يدني ليا التصويره للظهر النص، حتى هم 40,000. نتاعي نسري من عندنا في الزهازيات والريكلام، فضلوا ليه قدش سواطير وميس من سلعة العيد، عاد تبيعهم لنا باش ترى الحق. يا جبلو اش تعمل بيهم؟ العيد وينك وينه مازال بعيد. إيه حتى انت خالتي فاطمة، التجارة راهي فراها، ماني ندرقهم، وكي يجي العيد نخرجهم نبيعهم باك الحسبة يا اخي، غرتهم تيفسدوا. ربي يعينك وليدي. يرحم والديك. جبلو انت قلت لي الجماعة تحيروا برشا، ايش قولك نزيدوا عقيدة؟ وش؟ نخطف روحي. وين ماشي؟ عندي وين ماشية؟ معناتها انت تخطفني. نهار مغلل، واش تو الحجايه تو نخطفوا؟ لا لا خويا، لا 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 خويتي، انا ما فهمتكش. ما هيش حجايه. انت تمشي لل taxiphone تكلمهم، تقول لهم احنا عصابة خطفناها وما نرجعوها لكم لما تعطيونا 100 مليون. ولا 100 مليون برشا، 80 يزي، مش هكا؟ والله زيد نقصي شوية خلي فاطمة. نقص 60، شنو رايك؟ زيدي شوية. شنو زيدي عاد وصلنا لل50 باش نولي. هاي هو هذاك تجي تشوف باهي. اما هنقول لك ورحمة بويا الغالي تحت 50 مليون بدينار لا نوفقها. باهي ارجي خالتي فاطمة. هي عاد ولاش نمشي taxiphone نكلمهم؟ ما نطلع لهم نقول لهم direct. لا كي تطلع تقول لهم direct ما يفهموا اللي هي فدلكه. اما كي تمشي لل taxiphone وتخشن صوتك وتقول لهم انا رئيس العصابة وقتها يصدقوا. ها ايش قلت؟ والله ايش مش نقول لك يا خالتي فاطمة؟ خالتي لا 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 بصراحة لا لا لا، انا الفازة دي شفتها خطره في فيلم وعندي خرج شديت، مش هنا شديت، الراجل اللي يتكلم في taxiphone شد. يا ولدي ما تخافش، ما ترجع انت لما انا قلت لهم راهي فدلكه ويا ناس ما كان بيس. والله يا خالتي فاطمة بصريحيه ما بصريحيه خايف يشدوني. يشدوك يندبوا بيك بجاه ربي، شدوا بيك برا كي تجي نتفاهموا. فيش؟ اوه مسكينه بنت الناس عندها الحق هجت، لا تصديق بقري تركب النقرس برا عيش ولدي برا وكي تجي نحكيو. باهي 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 ربي ان شاء الله يقدر الخير. خالتي فاطمة خالتي تو هناك يكلمني في ال taxiphone نقول ليه انا راني رئيس العصابة، يقولوا لي شو اسمك شنو نقول ليه؟ اعطيهم اسمك واعطيهم l'adresse واستدعيهم على عشاء، باهيشي هكا. اخرج اخرج اخرج. يا نارك على روحك يا حياة، هذا مشاركته في البيع والشراء، لا ربحت برشا. تو خالتي فاطمة يقولوا لي هم تو ما يقولوا لك شيء، انا اللي باش نحط يديا في خديا ونشرق حوايجي ونقول فيها هو. هيا عاش ولد هز هذوما لسي غادي. حاضر عرفي يا معز، وين وصيدق عليه هكا مان ما قبيلة تقول لي هاو خلط يا اخي جاي من قبل لي هو. هيا باهي OK c'est bon هاو خلط. طيب merci beaucoup. مرحبا مرحبا، تفضل زارتنا البركة. original على الاخر القهوة. توا يا صادق هكا خرجت مأخر وكملت وحلت في l'embouteillage. شنو ناوي تقعد؟ يلزمنا نزربوا نخلطوا على اعتصام قبل ما يفضوا الحاكم. اعتصام تاع شنو هو ساعة؟ النقابة الوطنية بتاع بيعة اللبلابي قال لك زادوهم في سوم الحمص، يا اخي عملوا اعتصام. يا معلم اش مازال كان جماعة العياري والمروب ما عملوش نقابة. اي برا ما عادش بكري. شيء نبين ما لقيناش بالكل. تعرف حتى مشيت لرئيس المركز نتاع الشرطة قال لي انا نبعث لكم فرقه مختصة. امانه ورحمة بويا العزيز الغالي. باز ما تطلع كان خطوة كما قلت انت يا باي. كان ربي يستر برا والله. الصدق يجيش. اش فما زاد؟ عسلامة سي الفاهم. عسلامة خي، رجعت باش تاخذي من قالة. اي باش ناخذ زوز. اسمعني سي الفاهم، شنو كنت تحكي مع السيد اللي دخل؟ المنزل خيتي كان الصبحة ما لقاش يماه وقيل خطفها، والله اعلم كنت بعلم. وشكون اللي خطفها؟ خاطر ندري حتى باش قال لك كلمة لا، حتى جاي بعد البوليسيه دبر روسهم معاه. اما couleur تحب؟ اختار ال couleur اللي تحب. اسمعني، تو الاعتصام مازالوا ساعة ويهبط على الفيسبوك، هذا كان ما هبطش déjà. اما الحكاية ذي قاعدة نشم فيها في حاجة مش normale. انت تصدق فيه السيد يا ظهر فيه بهلول هو. ايوا خيتي بال فين؟ ها مزوز نفس ال couleur ومعاه مزوز بيلات بوليس. اسمعيني مليح، كان ما خدمتلكش نحي لها البيله نتاعها القديمة حطي لها البيله بوليس، كان ما خدمتلكش بالبيله بوليس عاودي نحي البيله بوليس وعرضها شوية ورجعها، وكان ما خدمتش خذيها. كان لصقي على الحيط ورجعي لي خذي 3 ب 4000 برك، هاي هاتي 3000 تاخو. يا والله حوال يا ربي، وين عندها تمشي هذه وين؟ الحقيقة يا خالي فما زاد يا حي؟ شنو حتى هو نهار فجايع اليوم. اقعد انت يا غسل اللحم وانت من الساعة كده قاسم من قالة. الله يبارك يا سيدي، هاني قدست هاني قدست. الحق الحق يا خالي، امي عندها مده متقلقه شوي. شيها مريضه؟ بالحق يا غالي، تعرف كل نهار تحط ماكينة وتطلع تنشر، اما تبقى شوية في السطحية. شنو يا حي؟ يا اخي وليتوا تفدلكوا ولا شنو؟ تي اسكت يا منجي، براسك اللي عز عليك اسكت. ها؟ انا سكت. الله خير في تليفوني. يا ربي سمعني الخير. الو. نعم نعم، هي شكون؟ استنى يا حياة. انا ولدي، انا ولدي، وانتم شكونكم؟ عصابة. الو. ايه 50 مليون. الو الو ولا سعدي. شفما يا حياة؟ شكونو هالسيد هذا؟ شكونو؟ واحد قال لك عصابة خطفوا امي. يا معادي قولي عرفت خطوة دابا. اسكت انت، اسكت يا راس الكرتل، يا راس السطل. يتكلم يا حياة، تتكلم يهديك. شو تتكلم يا خالي؟ قال لك 50 مليون ما كانش. ما كانش شنو؟ تتقص عليا التليفون. ورحمة بويا ما يطلع كي رزق. حياة سكت خوك، ما كانش انا باش نسكته بطريقتي الخاصة. الو الشرطة. يعيش ولدي، نحب نبلغ على عملية اختطاف. نعم؟ لا لا لا، مرأة كبيرة اسمها فاطمة. تكلمنا واحد توا بالتليفون طالب فلوس باش يرجعها. حاضر حاضر، الله يبارك. شنو هي الادريسة متاعكم يا حياة؟ يا خالي خالي، قلم بحفة مغزيجي ومتاع المنجي. وقيل ما فقوش بها. بابا صحيتوا الاولاد؟ هاي هزوا هاي. وخر يا بيتي، وخر الثاني يا ولدي، وخر الثاني، وخر حركة. يا ولا عرض، يا ولا عرض. ورسم ما حاجك غاض على الاخر. وقار من 5 تم تحرير مخطوفه واعتقال عدد واحد مختطفين. واضح وقار؟ واضح. يا رب يستر ميمتي يا ربي. فطيمه لاباس ما هو؟ ما تخافوش، الحاجة راهي داخل، داخل شوي من الفجعه ما راهي لاباس، ما تخافوش. بساعدك يا حنوسو، صار دي طلعت الريبيا. هيا جيبوه. يا بي، تو هذه عملت عملها. يا ولادي فز عليه، راهو ماهوش مجرم برشا. يتحرك. أبا باش ما تخافش، تو نجيب لك القف. في ساعة في ساعة في ساعة. ساتور. هكذا انتهت العملية بمداهمة المكان وتحرير المخطوفة، وكان ذلك بفضل شاب يدعى الفاهم والذي تربطه صلة قرابة بالجاني، ورغم هذه القرابة فقد غلب الشاب الفاهم الضمير على العاطفة. أبت الحكاية ضمير العاطفة، الحكاية هذه راهي فيها بصم الظهر و40,000 نتاع الكاميرا الخفية. بالمناسبة هذه نسلم على يما وعلى عبيد. قص الكاميرا. أهلا، خاتم الكاميرا. نسيتي العزيزة.